هذاك الطويل الصلع، زيد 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 العفريت. انا شوف، كاينه هذيك القصيره. هذيك زيدي، زيدي. الصوته، بغيتي الصوته ولا بغيتي الراي؟ لا لا، بغيت هذا الطويل، هذا هو اللي يخلصني. اجي عدو. هذا راه طرات لي واحد القصة مع، نعاودها اليوم ولا بلاش؟ لا، خشيت الميكرو ديالك باش تدافع على راسك. سير عندك طيحني العفريت. تفكرت هاد ال piscine، واحد جوج سكيريه واقفين حدا la piscine، واحد هو يقول صاحبو، قال لي: شحال تعطيني نتلاح وما نسرتش؟ قال لي: ما يمكنش. قال لي: والله تتمكن. قال لي: جرب. قال لي: تخاطر معايا نتلاح في la piscine وما نسرتش. قال لي: سير جرب. تلاح ويخرج، قال لي: وانت فزكتي؟ قال لي: تفوه، ما صدقاتش. نعاود لكم القصة اللي وقعت لي معاه هذا. واحد النهار، هذا ماشي اول حفلة كنخدم انا والسي الشرقي. واحد النهار غنمشيو لوجده خدام. شوف، هذه فيما مشيت كنفرشوا فيها. انا نكذب والنعلة تنزل عليه. مشينا لواحد الحفلة وما يشدوا لينا l'hôtel. شدوا لينا l'hôtel، كنقلب الورقة ديال l'hôtel اللي غادي ال chambre اللي غنجلس فيها ونلقى en commun avec الشرقي الساروتي، يعني ال chambre اللي غتجلس فيها انت والشرقي الساروتي غتباتوا فيها. انا قلت صاحبي كنعرفو، والله ودي السيد بعقلو. وجينا نتكاو ونعسنا، عرفتي، نعس غير هو، شخيرو كيتسمع في ال réception تحت عند عباد الله. جا عندي قال لي: كتشخر. قلت لي: شخرت انت؟ لا. اللي عرفتك. الوعره شنو هي؟ الوعره هو ان الناس ملي كيشخروا شخير عادي تقدر تولفها وتنعس، الا الشخره ديالو هو كيدير دايز في المعهد. كيدير بحال هكا، والله العظيم كيدير. يزغرد. وهي تجي عندنا ديك السيدة اللي كتشطب وداك الشيء، دقت علينا وتقول لي: خويا، راه ممنوع تدخلوا معكم الماعز. قلت لها: هذا داك طويل الناس. تحياتي لكم والله يعطيكم غير الصحة. خالد خويا.